بسم الله ما شاء الله. هاي النتيجة اللي أخذناها من الكبة بدون ماكينة وبدون لحمة. كاستين ونص بالكاسة اللي بنشرب فيها برغل أسمر، ونص كاسة برغل أبيض. عندنا بهارات 7 وفلفل وملح، نخلطهم مع بعض. في عندي 3 كاسات مي، يعني عندي 3 كاسات برغل، 3 كاسات مي. المي عم تغلي تماما. هلا صار له البرغل تقريبا منقوع ساعة. دبس البندورة أو دبس الفليفلة، معلقة وسط نشا، حبة بطاطا مسلوقة. في عندي نص كاسة زيت نباتي مفضيها هيك، بصلة وسط، ويدعى والقرص دعبلوه بإيديكم قبل ما تشتغلوه مثل المراية.